اللي بيحصل مع زيزو من في عملية تنزيل صورته من ملاعب تدريب نادي الزمالك. شفنا العمال او العامل يعني منظر غير لائق، ولا يليق بنادي الزمالك ولا يليق بتاريخ نادي الزمالك وتاريخ زيزو. ان حاجة زي دي تحصل، زيزو اللي جاب بطولات لنادي الزمالك ولعب بكل اخلاص، موقف بامانة، موقف يعني ما يخرجش من نادي الزمالك. شفنا كذلك بعض وقلة من جماهير نادي الزمالك في مباراة سيبوليتش الجنوب افريقي اللي خرج منها نادي الزمالك للأسف وخسر بنتيجة 1-0. شفنا برضه هتافات ضد زيزو، هتافات ضد الكابتن محمود الخطيب، حاجات ملهاش لازمة من فئة قليلة من الجمهور. يا جماعة هي دي كرة القدم. كرة القدم مبنية على المنافسة، ده هو التنافس. النهارده بيلعب عندي، بكره بيلعب عندك. النهارده عبد الله السعيد موجود في نادي الزمالك، عبد الله السعيد في يوم من الايام كان هو اهم لاعب في النادي الاهلي. النهارده رمضان صبحي موجود في بيراميدز، كان في يوم من الايام من اهم برضو او اللعيبه الواعدين للنادي الاهلي. يعني مؤمن زكريا، حسام حسن، الاسطوره العميد حسام حسن وابراهيم حسن. شفنا يعني فدايما في فئه كده من الجمهور، وهي دي اللي بتشتم، وهي دي اللي يعني متطاولة وبتتطاول على الأندية وبتتطاول على اللاعبين. حسام حسن ومريم برضو شفنا كان فئة من جمهور النادي الأهلي كانت بتشتمهم في المدرجات وخلافه، ولكن دلوقتي بقى الوضع اتغير مع الميديا ومع يعني تحديات كتيرة جدا لزيزو. الله يكون في عونه، أنا بقول الله يكون في عونه. ليه؟ يعني هيمر بتجربة في الفترة اللي جاية مع النادي الأهلي هتبقى في الأول محتاجة. شفنا كهربا مر، امام عاشور نفس الكلام، ضغوط جماهيريه، شتائم وبنتكلم هنا عن مش جمهور الفريق المنافس او جمهور نادي الزمالك او جمهور النادي الاهلي، بنتكلم عن فئات معينه، فئات بسيطه للاسف من الجماهير بتتطاول، وايضا فئات موجوده على السوشيال ميديا نفس الكلام بتتطاول على اللاعبين. لازم يكون هناك حكم، يعني ضبط وربط لمثل هذه الامور. للاسف مش يعني لابد ان الانديه بقى تكون قدوه. يعني انا اتمنى كده زي ما بيحصل مع اكرم توفيق في النادي الاهلي. خلاص بنسبه كبيره اكرم توفيق ده الموسم الاخير ليه، وخلاص يعني حته النادي الاهلي وقف التجديد مع اكرم توفيق، والموضوع خلاص وصل لحاره سد. اكرم توفيق بنسبه كبيره اخر الموسم هيمشي ليه، هيلعب في الخليج الفتره المتبقيه له. شفنا تعامل كولر وتعامل النادي الاهلي مع اللاعب تعامل جميل جدا، تعامل شيك جدا. شفنا قبل كده المدربين نفس الكلام، موسيماني، اي مدرب كان بيجي النادي الاهلي لازم التورته الجميله والاحتفالات الجميله. شفنا يعني اتمنى ان الانديه بقى تاخد بالها من القصه دي، لان الموضوع ده بينعكس على الجمهور. يعني انا الفيديو اللي نزل والفيديو المسيء اللي هو بينزله فيه صوره احمد سيد زيزو والعامل بيدوس عليها بالجزمه والكلام ده، يعني تخيل بقى ده لسه بقى هنشوف رد فعل جمهور نادي الزمالك لما يشوف الفيديو ده. فالموضوع اتمنى ان ادارات الانديه تخلي بالها من القصص دي. يعني لابد ان يكون هناك احترافيه شويه. خلاص انا اللاعب لاي سبب هو مش هيكمل مع النادي، لاي سبب اللاعب مش هيجدد مع النادي، هو بقى مش عايزين ندخل حته الانتماء وان هو اسطوره النادي وان هو اللي كان هيشيل الرايه بعد شيكابالا. خلاص الكلام ده كله انساه في عالم كره القدم، انساه موضوع الانتماء والحب. النهارده فعلا اللاعب وفعليا هذا ما يحدث في الكوره. النهارده بيبوس شعار نادي، غدا هيبوس شعار نادي اخر، هيرفع هذا الشعار عاليا. ليه؟ لان هو ده الشعار اللي بياكله عيش، هو ده الشعار مثلا يعني اللي بيجيب معاه بطولات، هو ده الشعار اللي معاه مصلحته. دلوقتي كلنا كده، كلنا بندور على مصلحتنا، كلنا بندور على الحاجه الاحسن والانسب لينا، الحاجه اللي بتريحنا. انت حضرتك او اي حد لو شغال في مكان او شركه وهو مش مستريح فيها نفسيا، او هو بياخد مقابل مادي وما بياخدش اللي اتفق عليه، شتائم، حاجات، فكل واحد بيدور على الحاجه اللي بتريحه. انا شايف ان دخول النادي الاهلي في صفقه زيزو دخل في وقت ممتاز، من حيث ان اللاعب حر، ودي كانت اهم حاجه. ان كان هيبقى يعاب على النادي الاهلي طبعا ان هو لو كان تدخل في موضوع زيزو بدري، او هو لسه في فتره التعاقد والفتره اللي هي ما يقدرش، الفتره اللي هو اللاعب لسه مش حر فيها. لكن تدخل النادي الاهلي واداره النادي الاهلي في الموضوع متاخر. اكيد والد زيزو رحب بالكلام ده، وخلاص بنسبه كبيره 99% زيزو في النادي الاهلي. بعد ما شفنا بقى التسريب اللي هو او الورقه بتاعت اللي هو زيزو عايز يحصل فيها على فيزا امريكا والولايات المتحده والكلام ده. ف اتمنى بقى الحته اللي انا بتكلم فيها ان الجمهور يا جماعه يراعي الحته دي. كل لاعب يلعب في النادي اللي هو عايزه، الموضوع بسيط جدا. لابد ان جمهور الكوره في مصر يعي، لان الموضوع ده
سلاح ذو حدين، اما تعصب واما وعي. اللي احنا شايفه يعني الموضوع كله داخل في تعصب. اللعيبه الاخرى القدامى بتتكلم، يا جماعه اللاعب ما تكلمش، اللاعب ما خدش فرصه. اللاعب ده لو خرج على التلفزيون او طلع في حلقه هيقول كل اللي عنده. لابد ان احنا في النهايه اللاعب هو الوحيد الجهه اللي ليها مصلحه ان هو يمشي، ان هو يكمل، ان هو يلعب، ان هو ما يلعبش. جمهور نادي الزمالك حزين، دي حاجه اكيده، حاجه اكيده 100%. لازم ان الجمهور يبقى زعلان وحزين. وبصراحه زيزو لازم الكل يحزن عليه، ولازم الكل يزعل منه برضه ان هو مشي وساب نادي الزمالك. لكن كل لاعب وليه ظروفه، واتمنى ان الناس ترحم زيزو شويه. اتمنى ان الناس تحافظ، مش كل حاجه ندخل فيها الاهل والابناء والزوجه والوالد والكلام ده كله، لان في كميه شتائم رهيبه على زيزو ووالده الناس المحترمه. اتمنى ان جمهور نادي الزمالك اللي كان في يوم من الايام بيهتف لزيزو ان هو لو مش هيشجعه او هيسقف له ان هو يعني او يرفع له حتى القبعه ان هو يحترم تاريخ زيزو مع نادي الزمالك.